سيداتي سادتي مرحبا بكم. اليوم نعرض عليكم عرضا جديدا يتمثل في هذا الاستوديو الجميل المتموقع في مدينة بير بورقبة، ويبعد ما يقارب 3 كيلومترات على الحمامات وعن البحر. في نطاق الباب المفتوح ندخل اليوم ونشوفوا ونعمل زيارة ونتعرفوا على الحرفاء والزبائن الكرام اللي حضروا معنا اليوم وتنقلوا من أماكن بعيدة، من نابل، من سوسة، من بنزرت والى ذلك، وفيهم حتى الاجانب اللي حضروا اليوم بيشوفوا هالعرض هذايا بتاع اليوم. تفضلوا معايا نعمل بكم الفيزيت وبعد تعرفوا على الحرفاء بتاعنا. احنا توا في الصاله، دونك في صالون بور ان ستوديو صغير، صاله باهيه تنجم تكون تلم عائله. وانسويت عندنا اون شومبر اكوشي، دونك سي ان بتي ستوديو اكستنسيبل نجموا نزيدوا فيه 2 ايتاج. تدخل معايا لهنا، هذه لا شومبر اكوشي تري بيان اورينتي، راك فيها شباك كبير. Donc par la suite nous avons une cuisine. La cuisine عندها شباكها محلولة وكل شيء sympathique, rénové avec une salle d'eau. هاي salle d'eau. شوفوا salle d'eau حلوة مزيانة sympathique avec une douche italienne. Donc voilà, c'est un studio rénové à neuf. La mise à prix هي 35 000 dinars. Donc c'est une vente au plus offrant. Donc voilà, احنا توا في studio وعندنا des invités. نبداو بسي عرف روحك بربي اي شويه. انا مابيل منصوري مصطفى. سي مصطفى منصوري، انت جيتنا من تونس. سي مصطفى باش تحضر معنا البورتوغال. شنو رايك في الاستوديو هذايا اللي احنا تو قاعدين؟ سي بيان، سي كومباتيبل، سي بور اون فامي دو لا فام. اي با نومبروز، اون بتيت فامي، وي سامباتيك، نجم عائله صغيره. وي يا شامبر دونفون، elle est très bien rénové. Donc احنا الميزا بري نتاعو سعر الافتتاحي يبدا من 35 000 au plus offrant. شنو رايك في العرض؟ C'est une offre spéciale, exceptionnelle. Très bien. n'est pas cher. C'est la zone touristique. Oui. Pas loin. يعني تقول انت نجم واحد ياخذوا يجي يصيف زاد في الحمامات افيك ان بري كي ني با شير. Pas cher, il peut passer l'été. اكسلون. فما حاجه اخرى نجم يكري زاد اللي حاب يكري زاد نجم يجيب من رونتابيليتي معناها تاع 250 300 دينار. Hors saison, il peut gratter un petit loyer pendant l'hiver, mais pendant l'été, il peut s'épanouir dans la vie touristique. Et puis, il peut gagner, s'il peut, passer un seul mois. Donc, le reste de l'été, il peut gagner plus d'argent. Merci. C'est un investissement. Merci على رايك هذايا ومرحبا بك. ensuite نتعرفوا على مريم جاتنا من قالتها انت من بعيد اليوم باش تحضر هذايا لا بورتوغال. مرحبا بك، احنا اوني تري كونتون دو ريسيفوار خاطر جيتنا من بعيد وتعطينا فكره حسب رايك. شفت الاستوديو هذايا شنو رايك فيه؟ استوديو تحفون في بلاصه كالم ومزيانه برشا، قريبه لكل شيء، للمرافق اللي يحب عليها الكل. اوفر مزيان، اوفر مزيان، اوفر مزيان برشا وفي متناول الجميع. ميرسي. وعجبني برشا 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 ونحط ونعطي فيه احنا الميزا بري 35. انت قداش تنجم توصل معنا؟ 38. 38. Nous avons une offre de 38 000 dinars. Donc ensuite عندنا الأخت دارين، جيت من تونس انت أخت دارين هكا ولا؟ دونك عندنا سو ستوديو سامباتيك افيك ان بري تري موديري، وعملنا سيت بورت اوفير باش نعرفوا بالاستوديو هذايا باش نبيعوا في اسرع وقت. دونك شنو رايك انت في الاستوديو هذايا؟ انا بصراحه راه انفستيسمون باهي، دونك انا نخمم تو سكي كوميرسيال. دونك كومونسي كي نحب نكريه معناها يخلص روحه بروحه، ومن بعد ينجم يقعد لي ونعملوا اكستنسيون كيما نحب انا معناها نبني سور دي ايتاج في عقل عقلي معناها، مي فريمون سمو باهي على الاخر. ميرسي، ميرسي بور فوتر افي. مرحبا بك. ensuite عندنا si Cornello si ci presente tuo nome? Federico جاء من ايطاليا يعني pour des vacances mais par la même occasion جاء حضر معنا في البورتوغال وباش يعطينا رايه بالايطاليان
Donc, on termine comme en même temps en parallèle. Che pensa di questa offerta? È una piccola casa, un studio di quasi 40 metri quadrati. Il prezzo si parte dal 35.000 al più offrante dinari. Donc, che pensa di questa offerta? Je parle italiano così. Allora, questo locale che stiamo visitando, questo piccolo appartamento, è un bellissimo nido d'amore. يقول الاستوديو هذايا ينجم يكون عش حب جميل يعني هو صغير وسمباتيك وي. È un bellissimo, dicevo, è un bellissimo nido d'amore per due persone, specialmente una coppia. È piccolino, uno studio come dicono qui, va benissimo, un appartamentino, un monolocale con un piccolo saloncino d'ingresso, una cucina, bagno e la camera da letto. Donc يقول هو صغير لمحالة معناها في بيت وصالة كوجينة وصالدو وكوزين donc mais extensible. Mais يقول زاد c'est une très bonne offre معناها vu l'emplacement, vu le prix. E per finire è senz'altro un'ottima occasione considerando il prezzo che è particolarmente buono, specialmente col cambio tra dinaro ed euro. Claro, قال لك دونك عرض باهي سومو مش غالي برشا فيو ديفيرونس بين لورو والدينار. دونك اللي كان واحد عنده مقيم برا ولا اجنبي باش يشري باليورو دونك السعر نتاعو يهبط للثلث. دونك 35 سي بلوز او موان 10 000 يورو. 10 000 يورو سي دو فوا ريان. دونك ما يجيبوا حتى شيء لا في ايطاليا ولا في فرنسا. دونك يمكن تتعشى بهم. Donc, grazie mille per la presenza. Volevo dire un'altra cosa. Sì, dai, puoi dire un'altra cosa. In particolare, essendo una casa ristrutturata con buoni infissi e buoni accessori, senz'altro 11.000 euro sono niente per poter abitare qui in Tunisia. يقول لك 10 000 يورو باش تسكن في تونس معناها سي دو فوا ريان. ميرسي بوكو. اخويا انت منين جيت اليوم؟ تفضل بعدنا. شنو هو الاسم بربي؟ وكيل عقاري. وكيل عقاري، مرحبا بك. فكرني في الاسم قلت لي؟ محمد برنيسي. شنو رايك في الفكرة هذه لا بورت اوفيرت؟ حتى السوق المناسب جيت مخلوق. باهي. كيما يعني تبارك الله ما شاء الله تنجم تبني فوق منه. فوالا تقول اللي هو اكستنسيبل في العرض هذا معناها تقول عرض مغري. عرض مغري جدا. شكرا نحن نشكرك على الحضور نتاعك بارك الله فيك. ونشكروا البريزونس نتاعك خاطر جيتها من بعيد من بنزرت. دونك فوزافي مي 1 heure et demie ابوبري دو روت. مرحبا بك. دونك نقعدوا كونتاكت ونشرفوا بك وكيل عقاري زميلنا. مرحبا مرحبا. سي سامي تفضل بعدها. سي سامي حضرنا معنا اليوم وجانا من مدينه الحمامات. هو اصيل مدينه الحمامات وعنده فكره يعني على البناء. هو مقاول بناء يبني وعنده تجربه كبيره. وحضر معنا باش في الباب المفتوح هذايا وباش يعطينا رايه في الاستوديو هذايا. شنو رايك في الاستوديو هذايا اللي هو السعر الانطلاق نتاعو من 35,000 دينار فما فوق؟ شنو رايك؟ بالنسبه لي تو نوصل كل شيء السعر باهي والسوق مناسب. وهو قاع رينوفي معناها. شنو رايك في الرينوفاسيون نتاعو التجديد نتاعو؟ عجبتك. باهي سي سامي بارك الله فيك على الحضور نتاعك وشرفتنا برشا. وان شاء الله في مناسبات اخرى يعطيك الصحه بارك الله فيك. هكايا سيداتي سادتي نكونوا كملنا لا بورت اوفيرت والسيكونس هذيا. ان شاء الله تمتعتوا بالعرض هذايا وتكلمونا على 22 0 48 233 باش تعرفوا العرض مازال موجود ولا لا. واذا كان مازال موجود دونك vous pouvez avoir la chance d'acheter هذا ولا غيره باسكو nous avons beaucoup de choix sur حمامات. بارك الله فيكم وتابعونا ديما على القناه الشهريه للوكاله العقاريه غلاب. شكرا.